السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة معلم المنازل. شقق اقتصادية F3 نكتشفوه في مدينة الدار البيضاء، كاينين في منطقة الهراويين ومنطقة الرشاد. كما هادو كتشوفو فيهم، هادو في منطقة الرشاد ما بين مديونة والهراويين. هادو خاص بالمستفيدين، يعني صحاب الهدم أو صحاب الترياب. هاد الفيديو ماشي إعلان على قناة أو ترويج الشقق، كنخدمو في هاد الخدامي وكنصور لكم هاد الفيديوهات إن شاء الله باش هاد القناة تزيد تكبر ونبقاو نبارطاجيو فيها بحال هاد المعلومات إن شاء الله. وما تنساوش تابوناو معنا في هاد القناة. كتشوفو هادو فيهم كاع جوج بيوتا وصالون، جوج بيوتا وصالون وكوزينة وحمام. كاينين تاع 25 مليون خدمت فيهم، كاينين في بوزنيقة، كاينين بزاف المختلف البلايص في كازا. كيكونوا فيهم 3 البيوتا وجوج حمامات وكوزينة، كيكونوا مخدومين أحسن من هادو تقريبا. هادو راه مازال خدامين فيهم. هنا أنا كنخدم في هاد الشركة تاع سكن اقتصادي. المهم ما تبخلوش علينا باشتراك في القناة باش نوصلوا أكبر عدد من المشتركين. هاد القناة مازال جديدة، وشكرا لكم.